بالحلقة الماضية طرحنا 3 قصص بتحكي عن التحرش العائلي، كل قصة من بيناتهم كانت بتحكي عن معاناة بعض الأشخاص ضمن هذا الإطار من المشاكل. طرحنا بعد الحلقة حلول تم التصويت عليها من قبلكم: حل العقل المجرد من العواطف، وحل القلب يلي بالأغلب الأحيان بتحكم بقراراتنا. بعض الناس كان عندها حلول أخرى شاركتنا فيها عبر التعليقات. بالنسبة لقصة البنت يلي تم التحرش فيها من قبل والدها وصهرها للأسف، وأمها يلي كرهتها للأبد بسبب هذا الشيء، كانت نسبة التصويت أكبر بالنسبة لحكم القلب يلي بيقول إنك تتجنبي أهلك وتحاولي تحافظي على حياتك الجديدة مع زوجك وتأسسي أسرة تستمدي منها الحب والحنان والثقة يلي فقدتيها ببيت أهلك، الحب يلي حتلاقيه بأطفالك بعد عمر طويل وبالناس يلي بتحبك وقريبة منك. وأنا شخصياً بنصحك بهذا الحل وبدعمك فيه وبتمنى لك السعادة وراحة البال. أما بالنسبة لقصة البنت اللي تحرش فيها عمها الملتزم واللي رفضت أمها تصدقها، كانت نسبة التصويت الأكبر بالنسبة لحكم العقل يلي بيقول إنه تكشفي عمك على حقيقته قدام العائلة وتفضحيه على كذبته بإنه شخص ملتزم وخلوق لازم يتم محاسبته قانونياً لأنه أذاكي وخلاكي تخسري أمور كتير. أنا برأيي الشخصي بأيد حكم القلب. هلأ أكيد الشي اللي صار معك مو سهل، كونه مرق فترة على هذا الموضوع هذا الشي رح يخليه إنه تتأزم علاقتك بزوجك ورح يأثر سلبي على حياتك لأنه الموضوع جدا حساس. أنا بشوف إنه النسيان هذا الصح، إنك تبلشي من جديد وتهتمي بزوجك وأطفالك. بالنهاية رب العالمين موجود وأكيد حقك ما رح يضيع. المهم التوعية لأولادك والحياة قدامك لتعملي كل شي بتحبيه، وبتمنى لك التوفيق والسعادة بحياتك يا رب. أما بالنسبة لقصة البنت يلي تحرش فيها شخص بقربها يلي خلاها تدخل باكتئاب حاد ويصير معها سرطان، كان التصويت شبه متعادل ما بين حكم القلب يلي بيقول إنك ما تستسلمي للماضي وتركزي على الأمور الإيجابية بحياتك وتمارسي الشيء يلي أنت بتحبيه وتتقربي من الناس اللي بتحبك وتصبري حتى تزول هي الغمامة، وحكم العقل يلي بيقول إنك تستشيري طبيب نفسي، وهذا الشيء أبداً مو غلط، بالعكس كلنا بحاجة هذا الشيء، وإنك تشاركي قصتك كاملة على منصات التواصل الاجتماعي كنوع من التوعية الفكرية وتتحلي بالإيمان والصبر لتكوني أنت وقصتك مثال لنا بالكفاح والقوة. وأنا برأيي الشخصي بأيد حكم العقل وبنصحك إنك تحطي أملك برب العالمين وتكوني قوية وتصبري. صح المشكلة لا يستهان فيها بس ما تتركيها تسيطر عليكي، نحن كنا بدنا إياكي تصيري أقوى وتتغلبي على المرض. كل شخص سمع قصتك بيتمنى لك الشفاء، كل شخص من بيناتنا بيتمنى يشوفك قوية ويشوفك عم تحكي قصتك للعالم، قصة بنت قوية ومكافحة، وهي القصة قصتك أنت. أغلبنا مر بعلاقات حب تركت أثر بحياة كل شخص فينا، ويمكن أغلبنا تخطى هذا الأثر وأرشفه بذكريات، ولكن بعض الناس بعدها عم تعيش هذا الحب والبعض الآخر بعده عم يعاني. وطبعا لا تخلو العلاقات العاطفية من وجود مشاكل بتعترض كتير ناس، وخاصة الناس يلي بتنجرح وبتنظلم وبتنقهر من شخص كانت بتحبه كتير، وردة فعلهم يلي ممكن تزيد الطين بلة بأنهم لازم يدوقوا الشخص نفس الوجع يلي داقوا منه ويلاقوا أنه الانتقام هو أنسب حل. وبحلقة اليوم حنحكي قصص تحكي عن الانتقام بالعلاقات العاطفية، كونوا معنا. اليوم بدنا نحكي قصة شاب حب رفيقته بالبكالوريا من دون ما تعرف، والفكرة انها كانت مخطوبة. خليني بلش بالقصة وقلكم شو صار معه. بيوم من الايام طلبت من الانسة اني اخذ دروس خصوصي، فبتقلي الانسة انه بجوز تجي بنت تاخذ درس معك. انا ما رفضت، ولما رحت على الدرس تفاجأت انه البنت اللي بحبها موجودة هنيك، وحسيت انه هالبنت من نصيبي رغم انها كانت مخطوبة. وبعد الدرس اخذت رقمها على اساس تصور لي الدروس، وبلشنا نحكي خارج نطاق الدراسة
لحد ما اجى اليوم وخبرتها اني بحبها، ولكن هي رفضت العلاقة بالبداية. فطلبت اني اشوفها ووافقت، واول ما قعدنا بلشنا نحكي، وقبل ما تروح قالت لي بحبك. حسيت حالي اسعد انسان بالدنيا كلها، واستمرت العلاقة شي شهر. وقبل عرسها بجمعة قررت اني ما عاد حاكيها، وبالفعل انا ما عاد حاكيتها، وهي ما تحاكيني لانه كانت مشغولة بامور العرس. وهيك لحد ما اجى يوم العرس، وبصباح اليوم الثاني بتفاجأ انه عم تتصل وعم تقلي ليش ما عم تحاكيني. معقول نسيتني؟ قلت لها انا ما نسيتك، انت نسيتيني. قالت لي ما نسيتك ولا شيء. ورجعت العلاقة استمرت شي شهرين، وبعد هيك طلبت مني انه نشوف بعض، واعترفت لي انه ما صار شي بينه وبينه. انا انصدمت وكبرت بعيني كتير، وادمنت عليها وصرت غار عليها كتير، وهي صارت تغار علي. وصار بدي اياها تتطلق، وهي ما كانت ترضى وتقلي لا تخلص بكالوريا بتطلق. هلا خليك ملتهي بدراستك ولا تشغل بالك فيني، وبوعدك انه ما يصير شي بيني وبين زوجي. وانا صدقت حكيها. بعد سنة بلشت المشاكل بيناتنا، وهي سافرت على غير بلد، وانا زادت غيرتي عليها اكثر، وهي تقلي لا تخاف علي، ما حيصير شي من اللي بالي بالك. كانت هي تقلي هيك وانا حبها بزيادة. كنت اخذ مصاري الدروس وجيب لها هدايا فيهم، لانه كنت حس انه هالبنت اغلى شي بملكه. كنت اقدم لها كل شي بقدر عليه. كانت تقلي قديش بتكره زوجها وانه بتحبني اكثر من اهلها. وبعد شي سنة ونص صارت مشكلة بيناتنا. ضليت يومين ما حاكيها، وباليوم الثالث بفتح فيس بلاقيها حاضرتني. فاتصلت فيها وبلشت عيط. قالت لي اسفة، ما عاد فيني حاكيك، واذا حاكيتك حكون مو منيحة. قالت لي انها حامل. هون الخبر نزل مثل الصاعقة علي، وقلت لها والوعود يلي وعدتيني اياها؟ قالت لي اسفة بكل برودة اعصاب. حسيت حالي رح موت، تركت الدراسة وتركت كل شيء، وانا حاول استوعب شو صار. وبعد فترة دريت انه مصاحبة شاب تاني، وانا انجرحت بزيادة، فتولد عندي شعور الانتقام. فسألت انه بأي شهر صارت بالحمل، فعرفت انه بالخامس، وضليت 3 شهور ناطر لحتى صارت بالثامن. وحبيت انتقم واحرق قلبها مثل ما حرقت قلبي، فبعتت صورها لزوجها وهي بلا حجاب. بعرف حالي غلطت، بس الشعور يلي عشته ما كان بيشفى الا هيك، واغلبكم رح يستحقرني، بس الجرح ما بيشفى الا بالجرح. وهلا ما بعرف عنها شيء ابدا، ولا بدي اعرف حتى. ما بعرف اذا اتطلقت او لا، ولكن انا كملت دراستي وصرت جامعة سنة ثالثة. صبية حبت تشاركنا قصتها عن الانتقام، وقالت إنه قصتي قصة معقدة شوي، خلونا نسمعها. أنا بنت من سوريا، عمري 18 سنة. حبيت شخص لما كان عمري 13 تقريبا. فينا نقول إنه كان أول حب بحياتي وحب المراهقة. كان كل ما أكبر حبه أكتر، هيك لحتى اعترفت له بحبي إله، وهو اعترف لي كمان. أنا كنت ببلد وهو ببلد، صرنا نحكي فترة سنة، وأنا بحبه لدرجة إنه ما فيني أعيش من دونه. المهم بعد فترة صار مشاكل، وسمعت إنه خطب. أنا حسيت روحي طلعت، ضليتني سنة وأنا عموت من الوجع، حس إنه حياتي خلص وقفت عند هي المحطة. بهذا الوقت أخوه كان يحكي معي، لأنه نحنا بنفس البلد وصرنا أصدقاء. هيك حتى أخوه اعترف لي إنه بحبني، وأنا أساساً بكره هالعيلة. كل همي إني أنتقم من أخوه بس، فقلت خليني أقول له أنا كمان وبنتقم منه عن طريق أخوه. وضلينا هيك فترة شهرين. طلع أخوه على البلد اللي أنا فيها مع خطيبته، وشافني لأنه بيكون ابن خالتي، وصار يروح ويجي لعنا. حتى هيك بعتلي وقال لي أنا بحبك وما فيني أعيش من دونك، وخطيبتي بتركها كرمالك. وصار مشاكل، بس أنا من جوات قلبي بحبه، مستعدة موت كرماله، بس مستحيل أرجع له. صار مشاكل بين الأخين وبيني، وأنا كتير تعبت نفسيتي، حتى قررت إني أترك الاثنين وما عاد أحكي مع حدا، لأنه اكتشفت إنه عم أنتقم من حالي مو منهم. صرت أحكي مع ابن خالتي الثاني على إنه رفقاته هيك، بس أنا ما بعرفه غير على الصورة، رغم هو بيحبني حب مو طبيعي، بس أنا ما بحبه. طلبني من أمي وخلاني وقف مرة تانية على رجلي، وخلاني أشوف إنه الحياة فيها شي كتير حلو، والحب مو من أول مرة بيكون حب حقيقي. وأنا قلت إنه الله عوضني عن كل شي صار معي وعن العذاب كله. بس مع هيك بعدني بحبه لهداك، وما بقدر انساه، ما بقدر انسى جرح قلبي منه، ولا بقدر احذف اي شيء بيتعلق فيه. إلي 2 ما عم بقدر شيل السنسال يلي منه. مرات بحس اني بحب هذا الشخص يلي بحبني، وبحس حالي خلص عشقته، وبس بدي احكي معه كلمة واسمع صوته. ومرات بحس حالي حزينة ولسه ما نسيت حبي الاول، حتى بفكر اني روح عند دكتور نفسي، لانه عن جد تعبت وما بقدر احكي لاي حدا. بس بعد كل هالشي اللي صار معي الله عوضني عن جد. والحب الاول بضل ذكرى بالقلب، وبيعلم وبيخليك تفهم انه فيك تتخلى عن اي شي بهالحياة وتنسى كمان. هي قصتي، بتمنى منكم انكم تفهموها، رغم انه كلها داخلة ببعضها.
اليوم بدنا نحكي عن بنت انتقمت من شاب انتقام خلاها تخسره نهائيا. خلونا نسمع قصتها. بيوم من الأيام لما كنت بعمر 16 سنة كنت أدرس بمدرسة بعيدة مسافة كبيرة عن بيتي، وكنت كل يوم روح داوم وأنا ضايجة وكرهانة حياتي، وخاصة إنه الفرع اللي سجلته خارج عن رغبتي. وهيك يوم ورا يوم وبعد تقريبا شهرين دوام بالمدرسة شفت شاب كان يطلع على مدرسته كل يوم الصباح، وصرت أصدفه بالروحة والرجعة، هيك حتى صار شيء أساسي من صباحي. صرت أحب كتير المدرسة وأكره يوم العطلة لأنه ما شوفه فيه، لوقت ما بيوم من الأيام وعن طريق الصدفة عرفت مين بيكون، وعرفت كتير شغلات، وهي الشغلات خلتني حبه أكتر. وبالفعل رحت وحاكيته وصارحته بحبي إله، ولكن هو صدني كتير، وبكل مرة كان يصدني ويسكر كل الأبواب بوشي. أنا كتير كرهت هذا الشيء وحسيت إنه أذى كرامتي، وصار عندي نوع من الحقد والانتقام. ومع أول فرصة حاكاني فيها رفيقه وصار يتقرب مني مثلت عليه ورجيته إني حبيته. قلت هيك بكرة بيحكي لرفيقه إنه حابب هي البنت وهي كتير بتحبني وبيكون انتقمت منه. بس طلعت غلطانة. بعد 3 سنين خربت كل صبري يلي كنت أصبره ليحبني، وفكرت إنه الانتقام رح يطفي نار قلبي. ولما صار الجد وعرف إنه أنا ورفيقه كنا عم نحكي مع بعض بالسر صار يكرهني ويظهر حقده أكتر، وأنا للأسف ما قدرت أكرهه. صرت عم أترجى لي يسامحني، بس خلص أنا اللي جنيت على حالي وكل يوم عم موت 1000 موتة، بس مو طالع بإيدي شي إلا أني أدعي الله إنه يحنن قلبه علي ويسامحني ويرجع لي. هاي القصة قصة صبية انتقمت من شباب كتير، لكن شو السبب؟ خلونا نسمع قصتها. من لما وعيت على الدنيا والوجع كان مرافقني، كنت بعدني صغيرة وأهلي من النوع اللي بيميزوا بين الصبي والبنت، وبما أني كنت البنت الوسط فما كانوا يعطوني أهمية، وهي كانت أكبر مشكلة بحياتي لحد اليوم. أما الشيء الثاني هو أني حبيت شاب من لما بلشت أوعى، وهالشاب علقني فيه ضحك علي وكان بحب رفيقتي، وأنا كتير توجعت منه وكتير كنت أظلم حالي بسببه، وجربت انتحر كتير. كنت مفكرة إذا انتحرت بتخف حرقة قلبي ووجعي، بس طلعت غلطانة. كملت حياتي وتوهمت إني نسيت. بعدين حكيت مع كتير شباب وعلقتهم فيني، تركتهم يتوجعوا، فكرت إني عم انتقم منهم، بس طلعت غلطانة. ومن 6 شهور صرت أحكي مع شاب بعرف إنه بحبني كتير، ففكرت إني بحبه وقلت لماما، وهي كانت موافقة على الشاب لأنه محترم وبحبني. بالأول كنت منيحة معه كتير، بس هلأ صايرة قليل لأحكي معه وما بهتم فيه، ورجعت فكر بالماضي، رجعت اشتاق لأول شاب دخل بحياتي، وفكر كتير أحكي بس بخاف، وكمان عم خاف من حالي لأني عم بظلم شخص تاني. ممكن تساعدوني؟ لأنه كتير محتارة، عم خاف أكتر وأكتر وعم بتعب أكتر من تفكيري، والله تعبت. يا ريت تعطونا رأيكم ودعمكم لحلقة اليوم. القصص ما انتهت أبدا، بالعكس القصص بلشت من هون. تابعونا بالحلقة الجاية لنسمع سوا الحلول المناسبة لأصحاب هاي المشكلة ونساعدهم ليقدروا يتخطوا المشكلة بإذن الله تعالى. نتمنى منكم الإعجاب ومشاركة الحلقة لتوصل لأكبر عدد من الناس. كان معكم أحمد ريبي، صفاء حبي، حكم القلب.